السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على السريع دخل فات. اللهم صل عليك يا نبي، هذا كاين يحدث. اللهم صل عليك يا نبي. طبعا شيرونا اللايف يا اخوان اذا سمحتوا على السريع. خلينا نبلش جايز. كمية مرحبا، منورين، اهلا وسهلا. اهلا. كيف الفلتر؟ اسناني زي هيك احلى مثلا، زي هيك. اوه بدي اجوز اوه ماي جاد. لا مش حلو. اوكي. يلا. زي هيك. بسم الله. احنا هلا بلشنا، حنبلش باذن الله تعالى. مولع زي مولع. مبين نظيف. استعدمك ولا استعدمك؟ شو حاط زيت سيارات؟ لا مسشور وحاط شو اسمه صبايا اكتبوا في التعليقات شو هو الزيت الخاص اللي بعد الكاوي. ستريت. شو هو الزيت الخاص بابا؟ يلعن عمري محلاك تتزوجني. اكيد يا عمري. شو اسمع صفحتك؟ حمزة الله لا يوفقك. قلب وجهك. سيروم. يس سيروم. الخروع. ايوه زيت الخروع. الو الو. ليش ما بتردي؟ بصراحة غيرت رأيي. غيرت رأيي، خايفة. ما تخافي ولا شيء. مالك؟ اوعدني انه ما رح تعمل فيني اشي. والله راح اعمل. يا زلمه انا اطلع من الملي لويش اطلع من الملي لويش. انا بدي اصير اتصل اتصالات عاديه. هذا اللي بعث لي رقمه. طيب هي في واحد بعث لي رقمه، رني لي على رقمي. ماشي تعال. والله تبشر. احنا خلينا نتصل اتصال على رقم عادي. مش هيك احسن يا عمي؟ شو جابرني اطلع من المله؟ شو جابرني؟ يظل صوته بقطع. مش صوته بقطع. لا يا عمي ما ينفعش كبده خالص والله العظيم. يا زلمه ايوه. حط لي مشغول هذا على ما اعتقد. اوكي خلينا نشوف حد غيره معناته. انا غيرت رايي، خايفه. احكي معي عبر اللاسلكي. هي في واحد برن. احمدوش. الو. الو مرحبا. هلا والله. انا اسفة تأخرت لما رنيت لك. ولا عملتيها اصلا رنيتي؟ لا والله اسفة. كيفك؟ تمام مشتاق لك. كيفك انت؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ شو عامل؟ الحمد لله تمام مشتاق لك.
بعدين انا اصلا كنت بدي ارن لك على الايم وشفتك باعت لي الرقم فحكيت خلص برن على رقمه. انا بصراحه ما برن على اي حدا. طب ما انا لي شهر منطيك رقم هذا اليوم. اليوم على فكره ما إلك شهر، لا تقعد تكذب. بعدين انت شو حكيت لي اسمك؟ انت حاطط اسمك استو ما انا عارفه ايش. انا اسمي جعفر الطيار. جعفر؟ جعفر الطيار. شو اللي جعفر الطيار؟ يا جعفر يا الطيار. جعفر الطيار. عيد الطيار اسمه. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا جعفر. انت بتعرف انه كيفك انت؟ الحمد لله. اخبارك؟ الحمد لله. انا بتاخر عليك بالرد صح؟ حقيره لاني سلامتك خطير. ايه؟ لا سلامتك بابا. في عندك صوت اولاد صغار ليه؟ هاي الجيران. ترى اولاده. شكله متجوز. يعني هدول صوت الاولاد؟ او يعني اولادك ولا اولاد الجيران؟ لا اولاد الجيران. طب في صوت ازعاج كتير، بعد عنهم شوي. ما بدي ابعد عنهم يعني في الحاره دقيقه شوي انا عنهم شوي. اوكي. قول له الجيران بيقولوا لك يابا. الو. الو سامعني؟ اه ما معك. نعم. بقول معك راح الصوت ابعد عنهم. شو هالجيران الزنخين هدول اللي حاطين اولادهم على الشباك وبنادوا بابا بابا؟ لا الجيران بعيطوا قاعدين يصيحوا. انا مسؤول عن اولادي عن الجيران يعني. انت كم عمرك انت؟ والله انا لي زمان عايش والله ما انا عارف قديش. يعني كم عمرك؟ يعني ذاكر فرعون. شو الفرعون؟ فرعون تعرفيه؟ دمك خفيف انت يا جعفر. ليش صرتي موزنة دمي انت يعني؟ اوكي. هلا انت عن جد كم عمرك يعني؟ 25 30 كم عمرك؟ يعني 30 الا. يعني 29 28 زي هيك. هيك شيء. اوكي. العمر كله ان شاء الله يا رب. انا يمكن انه انا حكيت لك انه انا مهندسة وعمري 26 سنة. العمر كله يا رب. يسلم عمرك ان شاء الله. متجوز ولا لا؟ جاوبني بصراحة. انا شو حكيت لك انا من اول؟ شو حكيت لي انك مو متجوز، بس يعني ممكن تغير رأيك. لا انا تجوزت مرتين وطلقت. عشان تاخذيني انت الثالثة انا جاهز. ليه اخذك انا يعني عشان انه انا مهندسة مثلا؟ ايه تصرف علي شو بدك احلى من هيك؟ موقعك شو تصرف علي؟ ما بدك واحد تصرف عليه. لا مو هيك يعني، انا بفديه في دمي اذا انه كان بحبني واخذني عن حبه زي هيك، يعني مو استغلال. فاهم كيف؟ طيب مش كان شاغلنا الحب من اول نظره؟ طب انت لساتك ما شفتني. ما انا بقول لك ابعثي لي صورتك على الواتس بس مش متاكد منها هي صورتك ولا لا. بقول لك ابعثي لي صوره هيك مو رد. وحياة غلاتك عندي يا جعفر انها صورتي. لا ولا اذا بدك تاكدي بدك تبعثي لي هسه كمان واحده. طب كيف يعني؟ كيف اتصور لك؟ زي ما انت هسه وضعك الطبيعي. اوكي. ما تصور شو لابسه انت هسه؟ شو لابسه هسه انت؟ لحظة شوي بدي اشوف له صورة على الطاولة. شو لحظه شوي مش حافظه شو لابسه عشان بس الصوره حيلا. لا الله يسامحك، بس عشان اشغل الضوء والله ناسي شو لابسه. لا اله الا الله. يا حبيبي ناسي شو لابسه. اوكي. لابسه انت عمرك 29 صح؟ شو بدك بعمري هسه انت شو لابسه؟ لحظة. لابسه بلوزة سكنية ولابسه تايد. منيح نعم. ودي لي صورة لك طيب. اوكي هينا عم بتصور. لحظة.
انا لابس شعشبان. شو هينا عم بتصور لحظة. يوف يا مو ظابطة. مو ظابطه ولا ما بدك تودي؟ لحظة لا والله بدي ابعت والله. هي كمان وحدة بدي اتصور اكتر من وحدة واختار واحدة منهم بس. ايوه يلا مني عشان احطها عندي حالة. شو اللي حالة؟ شو اللي حالة؟ ستوري قصدك؟ خلاص شو بدك انت بالسالفة هاي؟ اوكي لحظة. هاي كمان صورت كمان واحدة، بدي اصور لك كمان واحدة من الزاوية الثانية. ايوه من زاوية 90 تصور. اوكي ابعت لك اياها واتساب. لا فيها واتساب ده. يعني مو على البريد الالكتروني. ما قل دمك. اوكي لحظة. نسيت يلا شو صار؟ نسيت اسجل رقمك دقيقة. يا حضرتي اوكي. امشي قبل ما تفتح الصورة بتفل ولا لا؟ ايه؟ قبل ما افتح الصور بتفل؟ لا الله يسامحك، هيني بعت لك اياها، ادخل. طيب يلا دقيقة شو. انت ما حكيت لي انت من وين طيب؟ انا من اربد. طب شفت صورتي اللي بعت لك اياها؟ دقيقة شوي شفت صورة بعد ما فتحت. يلا. والله بالله عليك يا بنتي. وحياة غلاتك عندي انا. مش عارف انا وحياة غلاتي انا غالي ولا لا مش عارف بس الصورة بتجنن يا انتي. هلا طب عن جد انت من وين طيب؟ انا من وين؟ انت من وين؟ انت من ايش رايك تقولي لي كل يوم منطقة انت. انا من عمان، انت من وين؟ انت عن جد انت من وين؟ انا من اربد حكيت لك. طب شفت صورتي اللي بعت لك اياها ولا لا؟ شفت انت من عمان صح؟ يلا اللي حرق عمان واللي فيها لاجلك. لا ليه بدك تحرق عمان؟ لاجلك. طب لما تحرق اربد تبعيتكم، شو خص عمان؟ سيبونا من الحركات هاي انتو الشباب. وبدي حرق اربد كمان. بدي حرق اربد عروس الشمال لاجلك. لا الله يسامحك بتضلها مسقط راسك، ما بصير زي هيك، مالكم شباب. ما انا بدي ارحل عندك هسه بدي افل عندك عمان خلاص. انت رح تحرق عمان؟ لا بطلت منزح. انت ما تحملي المزح؟ لا عادي انا ما مش انه ما بتحمل مزح. نعم. طب مهندس وين بتداوم انت وين؟ انا بشتغل في شركة مقاولات في زي هيك مقاولات شو يعني عمار؟ ايه؟ مقاولات عمار؟ عمار. انت شو بتشتغل؟ ما حكيت لي شو بتشتغل. وانا بشتغل بالعمار. كيف يعني بتشتغل بالعمار؟ يعني معلم عمار. معلم عمار. يعني انت معلم ولا انه بتشتغل مع حدا؟ لا انا معلم. الله يوفقك، على فكرة احلى شغلة. انا كتير بقعد مع معلمين العمار فاهم، فبيحكوا انه ما شاء الله مصاري مثل الرز. بعرفش يمكن انه الله هيك صح عشان احلى شغله. يمكن انهم بيكذبوا علي عشان يغروني انه معهم مصاري، نسوانجيين بتعرفهم. شغل كذا بدي هذا. طب انت المفروض انه اللهم صل على سيدنا محمد، انت المفروض انه انت تغريني تحكي انه انا معي مصاري وهيك. انا بقول لك يعني تصرف علي بتقولي لي اغريكي. شو رايك؟ شو اصرف عليك؟ مثلا انا معلم عمار وانت مهندسه تقدر تصرف علي. بشرف عليك. تصرف علي بالعمار. جعفر
منيح الشغل هاي صح؟ جعفر. هذا نظل نغش. ايه لا سلامتك. شو حكيت والله عن جد شو حكيت والله ما سمعت. سلامتك بقول. عم تضحك. والله عم تتخوت يا جعفر. طب بس خلينا بالموضوع، تاخذيني؟ شو يعني اتجوزك يعني مثلا؟ تتجوزيني، تطلبيني من اهلي، شو رايك؟ موقعك. اوكي اوكي. طب شوف انا عندي انا مو الايام هاي اصلا صارت البنت تخطب الشاب، مش الشاب يخطب البنت. اوكي انا عندي اقتراح. اوكي اه هلا انت انت معك سيارة؟ انا معي. حلو تمام هاي شواربي معك. اوكي اللهم وانت صل. بدك تطلعي لي الاغنيه عندك سياره وعندك عماره ومن عارف شو، كلنا عندي عماره وعندي سياره، شو بدك كمان؟ يعني معمر. يعني معلم عماره، بديش اعمر عندك هبله. جعفر اه انا وافقت عليك. ايش؟ انا وافقت عليك. يا بيي ما بدك تيجي علي. وافقت عليك مش اجي عليك. طب ماشي، ما انت وافقت، بس تطلبين من ابوي اصلا. اطلبك من ابوك؟ لا انت المفروض انه انت تطلبني من ابوك. ما انا بستها، كيف بدي اقول لابوي على هسه؟ ايش مستحيل. عن جد انت عم تحكي ولا عم تتخوت؟ يعني انت بتحكي بكامل عقليتك ولا كيف؟ انا ما عم بستوعب. لا انا بحكي جد يعني. يعني هسه راح اقول لابوي اني بدي اتجوز ولقيت مهندس ومن عارف شو زي هيك. مش هيك يعني في طريقة، يعني انه عادي في طريقة تقليدية، يعني انه انت اعجبت في بنت، انا حاطط في بالي بنت فانا رح اروح اخطبها وزي هيك. بعدين ما بينفع زي هيك، يعني انا يعني من النوع الكلاس العالي، ف يعني المفروض انه احنا نتعرف على بعض، اشوف شو شخصيتك، نقعد اكتر مع بعض، نشوف بعض. انت عارف ليش؟ كان عمري 15 سنة. وجيت ابوي قلت له بدي اتجوز، كفلني، قال لي بعدك صغير. انا خايف ارجع عليه هسه يقول لي بعدك صغير. لا نعم ماما. ديا خلص تمام حبيبتي. الو ما مين تحكي حبيبتي هاي؟ ماما. طيب هلا احكي لي. يعني انه ليه؟ طب ما انت بتحكي لي انه عمرك 29 سنة، ليه صغير؟ امبارح يقول له صغير هسه. لا ما تخاف خلص. يعني اجرب حظي بكره يعني. جرب حظك، افتح مع الموضوع. بعدين انت حكيت لي انك طلقت مرتين صح؟ لا بمزح، ما تجوزتش ولا مرة بعد. اوكي يعني معقول. بقول لك ايه؟ بقول لك انا جيت مرة ابوي كان عمره 15 سنة وقلت له شو ماله سكر؟ دقيقة يا اخوان، اذا ما رجعش رن حشوف غيره على السريع. قد لمعت عيناه بالعزم انتفضت يمناه في هدوء الليل. مرحبا يا قمري، انت فين؟ طيب بدكو مصري يعني؟ شو هذا؟ هاي في واحد بيقول لي انا حرنلك. اذا هذا ما رنش، طبعا اذا ما رنش لازم نكمل معاي يعني. اي شو اللي اي طب ليه في داري طالنا داري طالنا داري طالنا داري، شو اللي لا؟ شو هو اللي لا؟ انا زرت اربد مرتين، عالم منيحة والله.
أردني. أوكي، أردني. يرني وله يهجرني أنا لما بجيش على باله كده. طيب خلينا ثواني يا أخوان، ثواني خلينا نشوف ننبش بهالرسائل، نشوف. اللهم صل عليك يا نبي. أنا معجب فيكي كتير وعاوز أتعرف على حضرتك. ما شاء الله. اوكي. انا اسف جدا على التاخير يا اخوان، بس بدنا شو اسمه، بدنا حد هيك يفش شغلي بصراحه. هو ما رجعش رن هذا الشاب جعفر. طيب هي في مصري حيرين، بيقول لي تواني يا عمري. هذا اللي حكيت معه امبارح، اللي بيشتغل في السعوديه. انا عاوز اجيبك عندي على لايف التيك توك، هذا اللي حكيت معه. اوكي جعفر ارحمني، انت رن يمكن خلص الرصيد. انا المشكله انا كمان برضو ما معي رصيد. من بعد حمودي ما اظن في احلى. لا، اللي جاب حمودي حيجيب في احلى من حمودي. يس. بدنا واحد اردني او مصري. اوكي هي جعفر برن. لا مش لا والله رقمه، لا رقمه. اوكي. الو شو مالك فصلتي؟ انت اللي فصلت على فكرة. انا فصلت منين؟ ليه فصلت؟ عادني انت فصلت، كنت فقمت عن ظهر الدار. لا عن جد انت فصلت؟ ليه فصلت؟ من دار يمكن بالغلط. طب ليه تأخرت لحتى رنيت لي؟ انا قلت الجوز جابوها الجوز يعني احنا الاثنين مفكرين انه احنا الخطأ من الثاني زي هيك؟ يمكن. يعني مين عندك انت؟ ما في عندي حد، انا قاعدة في غرفتي. انت مين في عندك؟ فيش حدا عندي لحالي. لحالك؟ طب انا نفسي ادخل في عقل هدول اللي تبعين العمار، انه شو بضلوا يفكروا. شو بضلوا يفكروا؟ بضلوا يخططوا ويهندسوا. حتى وانا نايم بكون احلم كيف بدي اعمر دار بكون. طب ما عمرك حلمت فيني؟ وانا كنت صايع ما كنتش احلم فيك، بس هسه بعد الصورة هاي بدي احلم. انا ما كنت عارفك ومتأكد شو اللي صاير. جعفر؟ نعم. شو اللي نعم؟ ليه هيك انت بارد؟ احكي لي عيونه لجعفر. نعم يا عيون جعفر. نعم يا روح جعفر، امري. انا حاسه حالي اني تعلقت فيك. جد والله؟ والله. وانا كمان زيك. عن جد والله. وانا كمان شكلي تعلقت فيك بدون ما اشوفك، وحب اول نظرة طبعا. والله؟ يعني حبيتني كتير؟ شكلي اليوم راح احلم بيك صح اليوم. يا والله اطلب منك صور، بقول لك ادي لك صور وانا احلم فيك. ادي لك صورتي ولا؟ على فكرة هيك انت حاططها لابس قميص ابيض على الواتساب. انا شفتها لابس قميص ابيض. هي صورتي هاي. عن جد؟ مبين عليك. كيف؟ مبين عليك حلاوة. ايه. وحياة غلاتك عندي. بعدين الصورة هاي مش على سناب، صورة طبيعية طبعا. ايه؟
صورة طبيعية مو على سناب ولا تجميل. عن جد؟ عن جد قلبي عن جد. جعفر، نعم يا روح جعفر. أعطيني بوسة طوبرجية. بوسة طوبرجية؟ بوسة طوبرجية بدك؟ يعني زي بوسة الشاكوش تلبس مار. أيوة زي هيك. شوف لي شغلك. دق. هاي بوسة. ارجع عيدها. هاي بوسة طوبرجية. ارجع عيدها. دق. يعني هي هيك بوسة طوبرجية؟ طابت الهندسية. يعني بدك بوسة الهندسية؟ وديني اياها. آه. هاي بوسة الهندسية دلعة. مو زي بوسة الطوبرجية. دق. يعني هاي هي بوسة طوبرجية؟ بكرة بتجربيها. لا ما بصير، معقول ما بتغير علي؟ مو عادي قالوا ترى شو انا باقي دقت بشاكوش. انت شايفه فم شاكوش يعني؟ لا يعني انت معقول بتغير علي ولا ما بتغير؟ لا بغار طبعا، كيف ما بغار. اعطيني كمان بوسة هيك رومانسية، رخيلي حالك، هديلي حالك بصوتك الحنون العذب، بصوت واطي حتى انه اسخسخ. يا ضيي ما اقول صوتي حنون. وطي صوتك. اندردن كل اللي بحكي معهم يقول لي صوتك دفش لو مش عارف. طب ارجي. اوكي وطي لي صوتك. ما بعرف اوطي صوتي، دائما صوتي عالي المشكلة. الليل. اذا بوطي صوتي صعب يسمعني. لا اذا بوطي صوتك ابوك بسمعك. كيف صارت هاي؟ ابوي بحبش ينام غير على ازعاج. ولا الهداوة وبصحى على الهداوة. شو بتعمل؟ انا قاعدة بغرفتي. انت غرفتك انت ولا لا؟ بنام بغرفتي. اسكر الباب. ليش بتنام؟ لونيتها ملونيتها زهري. حاطه فيها ورد يعني وكل شيء. زهري. ورد جوري. يا سلام. انت شو رح تهديني؟ شاكوش؟ الله وكيلك. ولا كريك؟ الله وكيلك ورثتك كلها شواكيش ومشامير. طب ليه ما تحطهم بغرفة تانية؟ لا لازم والله قبالة عشان اتونس بيهم. ايه؟ والله قبالة عشان اتونس بيهم. يعني عشان هيك بس. رزقتي هاي. جعفر. نعم يا روح جعفر. بدي اعطيك بوسة. بدي اعطيك بوسة. يلا هات. يعني شو بدك؟ يعني وين التفاح؟ شو بدك انت؟ شو اللي جابك هلا؟ شو اللي جابك؟ ما خصك. انت مش كنت نايم؟ ما خصك. بدي باكيت تفاح. وين بدي باكيت التفاح. يلا بدي باكيت التفاح. ولك ايه خلاص ست حلقك يا حيوان. ما خصك. انا بدي باكيت التفاح. بدي باكيت التفاح.
يا حبيبي من هذا؟ اطلع على غرفتك، روح انا بجيب لك اياه، روح روح. يا حبيبي كان اولادي بدهم يطلعوا على حد هيك. الو الو، مين هذا اللي عندك؟ هذا اخوي الصغير، اخوك صغير هذا هيك قديش عمره؟ 11 سنة. 11 سنة؟ اه والله صوتي زي صوت الطوبرجية. حرام لطيف على البراءة. اه مريض يعني؟ لساته صغير عم بسألني على التفاح. الله يشافيه. شو لا شافيه؟ تقول مريض؟ لا حكيت لك على البراءة لطيف. اه لطيف، بس مو وقته هلا دخل صح؟ انا كان اولادي بيطلعوا بريئين ولطيفين ما بزبط الشغله، انا بدي اياهم طبقيه يطلعوا. شو بدك اياهم يطلعوا يعني؟ ليش يعني طبهجية؟ احسن يطلعوا الولد بيطلع بقول لك. طب بوسة طبرجية على السريع على السريع. دق. كمان واحدة. دق. والضرب يسام كل عقله. ايه؟ شخشخت ابوس الطوبرجية شو؟ والله بتفش الغل. بوس خشني. والله بتفش الغل. بس عن جد دمك عسل. ايش فاهم؟ بحكي لك دمك عسل. عسل؟ ايه؟ بقول دمي عسل؟ دمك عسل. وانت السكر تاعه؟ لا ما هو العسل ما بنحط له سكر. ما هو اللي بغشه هذا بحطوا عليه سكر عشان يصير حلو زيادة. لا ما بنرد عليهم. ما عمرك اكلت عسل مغشوش؟ أنا في حياتي ما أكلت عسل. أنا العسل بياخدوه مني. العسل بغار منك؟ لا بياخدوه مني. بياخدوه منك ليش؟ عشان تحلى منه؟ دق. عسل منك عشان تحلى منه يعني ولا بغاره؟ بيستنتجوا العسل مني. يا عسل. ايوه يا عسل يا كلك سحر والله مكمل جمالك. شربتي من يعني هسه دم طلع منك يا ناس. دمك مني. ايوه عشان هيك دمنا عسل. يس. الله يرحمها خالتي صباح كان ضرب تقول لي دمك عسل وخفيف. طلع صحيح معناته. خالتك صباح كانت ضلها تحكي لك شو اسمه؟ كان ضل تحكي لي دمك عسل وخفيف. الله يرحمها ان شاء الله يا رب. هاي خالتك. الله يحفظها ويحميها ان شاء الله يا رب. انا عندي متى 13 خالة. متى رح نشوف بعض؟ هسه باجيكي متى راح نشوف بعض. لا ما تفهم الموضوع غلط. يعني انت حكيت لي في إربد وانا في عمان. انت حكيت لي شو بدي عمان نص ساعة بكون عندك. انت حكيت لي انه عندك سيارة صح؟ معناته تمام. بعدين عندي سيارة الله وكيلك لو نمت بتمشي لحالها. شو هي؟ ما فيش عندكم بعمان زي فيش غير عندنا برغد. شو هي السيارة؟ شو نوعها طيب؟ شو نوعها؟ نوعها شمطيبي. شو نوعها؟ شو هو؟ ما سمعت منيح. نوعها شمكيزي. شمكيزي؟ ليش عم تضحك؟ انت عم تتخوت صح؟ شو انت عم تضحك؟ انت عم تتخوت صح؟ ما انا بقول لك بس
عندكم بعمان ما ترديش علي. ايه ما ترجع منكم عندكم مثلا عمان. انت الجو عندك شوب شكله صح؟ لا والله براد. تيوم براد بالله عليك وانت لا انا بحط ايدي على وجهي قاعد مشقع. بدي اسألك سؤال. ايش قالوا؟ مشيت بالحرام اشي؟ حرام لا. ايه بالحرام ما مشيت بشيء اسمه حرام. بالحرام ما مشيت. يعني انت هلا مو شارب؟ شارب شو والله قاعد بشرب قهوة. يعني في حياة بس انت هلا شارب. دقيقة، شارب عم تشرب قهوة سادة؟ روحات ايوه روحات يا دار قلبي. دقيقة هسه انت شو فاهم كل مشروب انت؟ لانه انا سكرجية قديمة. انا من لما كنت في الجامعة وانا دق عرق لحد ما صاروا يسموني السكرجية. يا حبيبي طنجرة ولقت غطاها. طنجرة يعني انت كمان برضو شارب هلا؟ لا هسه مش شارب يعني. ايه؟ اللي زمان ما شربت. تعرف مرة يعني؟ متى؟ قبل ربع ساعة؟ لا قبل ربع ساعة امبارح قبل ربع ساعة. أنا بحكي لك زمان. طب اسمع أنا يبعد معنا. اسمع سمعت. هلا شوف، هلا لو حكينا دقيقة شوي في ساعة له ساعة في رقم خاص عم برن لي. يا الله مين هاد؟ بجوز اني شلت السكرجية. اسمع لا عن جد عم بحكي والله جعفر. طب رد علي افتحي خط جماعي. يعني انا احكي ولا انت تحكي؟ انا بدي احكي بدي اطلع من التليفون. يعني انا ما احكي انا؟ لا انت تحكيش. اوكي دقيقة. انا بغار حطيته تعليق عملنا انه بدي اجمعه اسرع. مش الخير يا حلو. الو والله لا خلي حالك بغزل بريا عارف شنو انت؟ مش الخير اخوي. الك ساعة بترن علي يا رجال منو انت شو بدك؟ ولا برن على هذا والله مش عليك يا نبي. هذا الرقم لمين بيكون اخوي بلد يا سمحت؟ زلمة انت اهبل انت. لا والله مش اهبل يا اخوي، والله انا رنيت قبل ربع ساعة كان رن تليفون. ما لما جبت التليفون حكى مع الاولاد وجاب التليفون. لما حكيت مع السيد فبيقول رنيت انا ايش انت رديت علي؟ انت مين؟ انت بتحكي من فوق ولا من تحت؟ انت مو فاهم عليك شيء. بقول لك انه انا هسه قبل شوي لما رنيت ردت علي حرمه، ردت علي بنت ولا، فرجعت رنيت انت طلعت لي لكن انا مخربط. ما في بنت يعني. وين في هسه بنت حكت معاي شعبية الرقم بتكون. يا رجال ما في بنت، انا كنت تحكي على التليفون. يعني انت بتحكي بشوية بنت يعني؟ لا كيف حالك كان انت هيك؟ شو اللي بدك اياه هسه انت؟ بدي البنت شعبية الرقم. طيب ولا طلعت لك كسالك السوجك كيف؟ لا ناخذ على حالك حالك. اخوي انا ما بتخوت ولا؟ حقير ولا كنت واحد كذب. انا حكيت مع هسه لما حكيت الناس قاعده بنص الليل يا كلب ايش؟ شو كل ما تحكي تبع. الو لين انت ما نسيت انا من بحكي معك من محافظة اربد اخوي. يلعن اربد لطلعتك. مو نربد. انا ما ولا اذا في مجال اذا ما فيهاش غلبة
انا لما حكيت رنيت دقيت كان يدق التليفون، فلما رنيت كان الرقم خايف، فلما حكيت طلعت بنت، فلما اللايف هيك تمام يا اخوان. الراوتر فصل يا اخوان. هيو والله الله لا يسامحك، الله لا يسامحك. الراوتر فصل. انا على السريع حسيت بصراحه، على السريع حسيت لانه تعليقات علقن. فيا رب انه تمام تمام. تمام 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 تمام. اوكي. الو، انا اسفه رحت طبعا انا رحت على التواليت، وانا على التواليت وحاطه التليفون في ثاني وهو بزمر توت توت توت، لما سكرت منه رد رجع رن الحقير. طب اسمع، شو رايك احكي معه انا ولا انت تحكي معه؟ ما بدي اياه يسمع صوتي، اذا بيسمع صوتي هلا بضله يرن. انت لازم رد عليه، انت ليش رد عليه؟ ما هو انا مفكرته واحدة من صاحباتي، شو اعمل يا جعفر؟ واحدة من صاحباتك، مو هسه تقول لي قبل 5 دقائق. لا ما حكى زي هيك. صوتك حلو غصب عن دينه بدي يطلع لنا. اوكي، هيو عم برن جعفر. انت مين؟ انت ليش فشلتي يا حلوه؟ الو. ولك بعدين معك يا كلب انت. يمشيك بالخير صديقي، يمشيك ما بالخير. بدك تستاهل. والله انا شوف اقول لك شغله. انا لما حكيت دقيت انا على الرقم ورنيت، فلما تواصل معي الشاب هذاك، ولما حكيت معه قال لي خلص تمام والامور محلوله وان شاء الله خير. فرجعت رنيت حكيت مع البنت، مش فاهم انا الرقم لمين. يا زلمه الله يلعنك ويلعن الشد يا رجال، اطلع من راسي احسن لك. لا سقطوا من حضن امك كسا خلاص عاد. لا تجمع الرقم. طب انا شو عملت لك لحتى تحكي معي في هذا الحكي؟ لا ترجع تجمع الرقم هذا الكلب انت هذا. استاهل حالك هذا. طب والبنت؟ طب الله يلعنك انت ايش طعمك كسا؟ طب والبنت شافت الرقم؟ مين بتعطيك الرقم؟ ما حدا، انا شفته ولا لقيته شايف ولا وحكيت، يعني حبيت ارن على الرقم. وين لقيت الرقم؟ وين لقيناه احنا؟ وين لقيناه؟ والله ما بعرف، انا اتوقع انه لقيناه في محل دجاج. شو؟ لا مش محل دجاج. يعني هي البنت قديش عمرها؟ اللهم صل عليك يا نبي. والله احنا جايينكم من باب مش بنطاقه، يعني هذا من مؤاخذه. ولك يا كلب استاهل حالك، بقول لك استاهل حالك. طب والبنت جابت الرقم؟ والله يلعنك ويلعن. اي طب والبنت؟ خلاص اشتغل بوجهك عن تعريس وعرضك واحد جوات. حبيبي. لا تطلع راس هذا. عكر مزاج الله لا يسامحه اخوان منه. لا معلش، خلص روق. شكله هندي صيني باكستاني بصر دين اخته اخوان. يعني مش عارف طعمها مستحي قدامي. لا مو عشان هيك، انا يعني مبسوطيت لك ومرتاحيت لك انه لسانك كتير حلو. وقول ملاقي محل دجاج، انت باقي راح تشتري دجاج ومدفع الرقم بيعيته ما بعرف، كذابين على فكرة، كذابين. انا مرة غلطت وحطيت رقمي وين؟ حطيت رقمي على كرت الشركة، فهمت؟
فانا خربتت، فرجعنا عدنا تقسيمة الشركة وزي هيك. خلاص انا من اول يومين بس اشوفك غير خطك كله. يعني لا يا مجنون، ما صاحباتي كلهم بيعرفوا خطي. ما في صاحباتي ما صاحباتي خلاص. يعني خلاص على اتفاقنا. خلاص اول يومين انا بكون عندك. طب اعطيني بوس المكنة الطوبرجية. بح لا يا خربوس طلعت مع بح. لا عن جد والله بدي بوسة طوبرجية. شو بح يا خربوسة. اعطيني البوسة الطوبرجية. دكتور نعم وين بتروحي وين؟ انا عم بتخيل فيك جنبي. ايوه يعني البوس وصلت خدك اكيد. عيدك يا رجال. نعم بابا. ذات التليفون هذا. طب بابا يا حبيبي منين طلع النبوة هذا شو يا بنيتي تأمت علينا. طب انا لما صرت انا ما ادري ايش هذا. اوه شو بلا بيجو بدربدا هوب شو لبلو تعال صار في حالها اللي بتاخذها. بزيد بخلبو بس نو نو هم شو بلا خب لا بلو بيتلا ما شاء الله. اوكي بابا باي بابا حبيبي جعفر. ايوه من هو الطلع الثاني؟ هذا بابا عم بيتفقد. كيف تحكي معي قدام؟ ايه لا انا حطيت التليفون تحت حطيت التليفون تحت المخدة. اي لا هو حكيته ولا شيء. ايه وانا ولا شيء حكيته. والله ما حكيت اشي، حطيت التليفون تحت المخدة. طيب تحت المخدة ليه؟ اخترت تجيبها انا قلت. شو؟ فاتينا مصطفى نحكي معه. بابا عن جد والله تحكي معه؟ شيء ما بده يصير عمي هسه. لا والله بخاف انه يعمل لي اشي. شو يعمل لك شيء؟ خلاص انت حبستك الساعة. يعمل لك هذا رجع رن الحقير. هسه بجي عليه ترى.